تسأل عليه يقولولك بيتمشى عالسحاب. يلي يلي ما تغيرش المحطة، ما تغيرش المحطة. ولو شفت البنت كلبس قول للراجل العناب يعدي عليك ويمسي. الراجل العناب بالكورة بيقلب ميسي. الراجل العناب ويغنى أجمل من سومة وبيعرف يرقص راب. الولا ملوش في السياسة بس بلقم وخباسة. الولا ملوش في السياسة بس بلقم وخباسة. يقدر يرشح نفسه في انتخابات الرئاسة. ماشي على مزاجه الراجل العناب، تلاقيه وقت ما تحتاجه. الراجل العناب وبيعمل كل حاجة زي ما قال الكتاب. يلي يلي الولا كترت حواديته وبتتنطط عفاريته. وبقولك ايه يا معلم ده العكل ولا تيتو. الراجل العناب اوعى تخليه يتهور. الراجل العناب ممكن تلاقيه طالع لك من تحت عقد الباب. بس النظام الجديد اللي احنا عاملينه في الشرطه يا مدحت شكل واكل مع الناس قوي. ده واكل جدا يا فندم، لدرجه ان النهارده في الاجتماع بتاع الوزاره كانوا بيشيدوا بكفاءته. الحمد لله يا رب. الحمد لله. بص بقى، بص يا مدام مدحت، ها هي دي الحته اللي كنت بقول لك عليها الصبح. طيب اغير بس شوف الماتش كام. لا معلش يا مدحت، احنا اغلبيه وعايزين نتفرج على الفيلم. اهي هي دي الحته يا مدام اللي بقول لك عليها. ها هيروح يقتل الراجل ابو شعر ابيض اللي قتل مراته في اول الفيلم. ها ركزي. هتنام يا حبيبي؟ طب يا حبيبي قلبي يلا تصبح على خير. وانت كمان تصبح على خير. ايه الحضن النص كم ده؟ هات حضن عدل. بابي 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 يا نظام وحشتني يا ابني، وحشتني قوي قوي يا نظام. وحشني يا حبيبي، وحشني يا حبيبي، وحشتني قوي قوي، وحشتني قوي قوي. انت كمان وحشتني يا بابا، وحشتني. وحشتني يا حبيبي، يا حبيبي يا ابني، يا حبيبي. وحشتني قوي والله يا حبيبي قوي. اسف، نكمل المسلسل؟ فيلم قصدي. انا مش عارف انا ايه اللي حصل لي يا مدحت. الواد نظام وحشني قوي، نفسي اكلمه في التليفون بس عارف ان المكالمه دي ممكن تخليه يعي اكتر. طب ما انت ممكن تطمن عليه من غير ما اشوفك. بس نظام ايه اللي هيوديه مدرسه بالليل يا مدحت؟ يما بكره يا باشا، بكره تيسير بيه. بكره؟ بكره صح. طب يلا نام عشان نروح لبكره المدرسه. نام يا حبيبي. ما لقيتش يعني غير المنطقه دي الجبنه فيها. لازم حته محدش يشوفنا فيها. انت عارف لو حد شاف اللي احنا بنعمله ده وصوره هتبقى فضيحه بجلاجل للرجل العنابي، واحنا مش ناقصين. كفايه فضيحه البنطلون بتاعتك. يا دي ام البنطلون، ما تنسى بقى دكتور. اخرس يا بنودي. جاهز؟ طيب الرجل العنابي هيخش وانت وراه على طول. سلام. خش. استعنا عشان بالله. عنابي. ايوه العنابي يا بتنجان يا اسود انت. عنابي. ايه الحلاوه دي يا بنت؟ ده انا وربنا لو عبسال. براحتك يا سوبر السوابير.
ما تبقيش تقفي لوحدك تاني في حتت مقطوعه. المره دي انا انقذتك، المره الجايه يا عالم. حاضر. بس بقول لك ايه، هو انت ازاي ضربت الرجل العنيد؟ ايه، ما هي على السوبر دي كده باكلها. يلا بينا. ألف حمد لله على سلامتك يا بهجوكتي. ألف حمد لله على السلامة على المتحدث الإعلامي للحزب. يا حرام، أنت بعد كده مش هتعرف تبقى متحدث، هتشاور بس وتبقى المشاور الإعلامي للحزب. كده يا شلمي، وأنا اللي كنت عاوز أتجوزك وأشتتك كنت هخليك برنشيشة. اخشى عليك يا شلمي. أنت مجنون؟ عايزة أتجوزك أنت يا جربوع؟ يلا ارجع على بلدكم، يلا ارجع تاني للجلابية بتاعتك. ماشي يا شلمي، مشينا نرد لك القلم قلمين والشعشع عين. مشيرك؟ يلا يا ابني عشان متأخرش على القطر بتاعك، يلا. كده؟ طب مش مسافر. الواد وحشني قوي يا مدحت. بص يا حبيبي شكله خاسس ازاي. خاسس يا فندم، ده خدوده وهي بسم الله ما شاء الله هتفرقع. لا يا مدحت تعبان. بص يا حبيبي هيروح يقعد لوحده خالص هناك. بص قلت لك هيطلع السندوتشات دلوقتي وياكل لوحده برضه. بقى دي تاني كيسه يا فندم. معلش كل يا نزار. الواد صعبان عليا يا مدحت. ان شاء الله هيبقى كويس يا فندم، بس اهدى. حاسس ان انا السبب في كل اللي بيحصل له ده. ضميري مأنبني جدا يا مدحت. بس ما كانش فيها داعي يعني تفتري كل اللي افترى ده على عنابي يا كابتن. كابتن، اولا اسم الابنودي، ثانيا انا حذرت العنابي ده 100 مره قبل كده، كان لازم ارنه العلقه دي عشان يعرف ان بنات الناس مش لعبه عنده. بس انت ما بيبانش عليك كل القوه دي خالص. انا قاصد ما يبانش قوتي اصلا يا انسه فايزه. فاتن. وبعدين الراجل مننا لو افترى بتبقى دي بدايه النهايه. انت متجوز؟ لا. وبعدين بدور على بنت الحلال اللي تقدر راجل عنده قدرات خارقه زي. طب ما تبصيلي رقم تليفونك كده في السريع وتقعدي تقرفيني رنات بقى. ها، انا مغير تليفوني 35 مره لغايه دلوقتي بسبب موضوع البنات ده. اديهولي انت بس وانا مش هقرفك كتير. طب مش قدام السواق الغيتت ده؟ ليه؟ يعني هيحفظ رقم التليفون وكل شويه يقول لي تعالى عايزك في خناقه، تعالى عايزك في خناقه، وبعدين انا جدول خناقات الاسبوع ده متقفل. ماشي. على جنب يا اسطى اذا تكرمت. خد يا اسطى. تمام كده. كده يا كابتن 60 جنيه. ايوه على قد المشوار، هو كده ومش هدفع غير كده. كده ماشي. ايه يا اسطى؟ لا انت بقى عمال تلففني الكره الارضيه والصحراء الغربيه وتلففني الدنيا وجاي تديني 60 جنيه. في يا اسطى ما تبوظش الخطه. خطة انت عمال تمعر وتفشر وضربت العنابي. ايوه ضرب العنابي، ولو ما اتلمتش هضربك انت كمان. بس يا بنت انت بتباتك اضربه قبلودي. اهمال انت بقى دلوقتي. انا اسف يا اسطى. عايز كام؟ انا كده عايز 100 جنيه. انا بس قول ان انت عايز 100 جنيه. خد يا عم ادي 110 معاك. متشكرين قوي يا اسطى. ضرب العنابي قال. ما ضربتوش فيه. غلبان. ضرب العنابي قال. السلام عليكم يا اسطى. غلبان ولابس دبله في ايده الشمال، يعني مخلف، هنيتم العيال عشان 40 جنيه. حنين يا عبدو. يلا عشان نجهز بسرعه. جاهزين يا باشا. من حلاوه اكلك اللي بتعمله في البرنامج اموت واكل اكله من ايدك. لا روح موت احسن. عينيا يا باشا. صريح بيه، ايه اللي انا سمعته عن بهجت ده؟ حرام، ده صعبان عليا قوي. ما صعبش عليك غالي يا اختي. بصراحه كده انا مش عارف ليه خدتني الجلاله وانا على الهوا ورفدته. الله يومين 3 بالكتير وارجعه. غلبان الواد قوي. بس اكيد مش هترجعه للمتحدث الرسمي الاعلامي بعد ما رفدته على الهوا. لا طبعا ما ينفعش. انت حظك في رجليكي، هتموتي من زمان وتاخدي المنصب ده. يلا حلال عليك يا بنت، يلا يا بنت المحظوظه. شكرا يا فندم. بس
انا خايفه بهجت يزعل مني. لا ما تخافيش، انا هتصرف، وانت ما تطمعيش فيا اكتر من كده. ما تجيش بقى لما ابقى ريس وتقولي لي عايز امسك الخارجيه. حاضر يا فندم. يلا روح شوف شغلك عشان انا كمان اشوف شغلي. حاضر. يلا عرفات. جاهز يا باشا. تعالى عم حماده، بقول لك ايه، خلص بقى تنظيف وروح غير بسرعه. ايه رايك في الصور دي يا عرفات؟ بصراحه كلها جميله. ايه اكتر صوره عجبك فيهم؟ اللي هي بتاعت البينج بونج. دي فظيعه. بتاع البينج بونج. لا هي حلوه فعلا، انا نفسي العبك بينج بونج. بنتي يا نتاشا، تعالي يا بنت نخش. في ايه يا بنتي يا فاتن؟ باركيلي باركيلي يا نتاشا. مبروك. على ايه؟ لقيت خلاص فتى احلامي. مين؟ راجل عنبي؟ لا، الراجل الابنودي. ابنودي؟ وده يطلع مين ده يا بنت؟ لقيتيه فين؟ مش مهم لقيته فين، المهم ان انا لقيته. وحلو؟ حلو. ده في وسامة احمد عز، على رجولة رشدي أباظة، على خفة دم محمد نجم. بموت فيه عسل. ادعي لي يا بنتي يا فاتن، اخوكي الحمار اللي مش شايف قدامه ده يعبره. يا رب، ما انت برضه حقك يعني تشوفي هو بيحب ايه وتعمله له. ما انا هعمل كده. هو معايا اختراع هيتخني يجي بتاع 50-60 كيلو كده هو في شهر. يا رب يا نتاشا يعمل مفعول ويفتح نفس عصفور اخويا عليكي. يسمع من بقك ربنا. بقولك ايه، انا همشي بقى عشان اروح اكلم ابنودي. اتكلي على الله وانا هجرب القصص. بتكوا فلنتين ليه سوبرمان؟ الله يمسيك بالخير يا سانجا. يا بخا نجم السطع. يلا روح هات الشغل ما تنحش. عم هيصه. مستر هيثم. لا مؤاخذه مستر هيصه. طب ايه، هتفرجنا الشغل ولا ازاي بقى؟ امال ايه يا ساطع؟ ده انا مفاجاه اوريدي. يلا بينا ونجيب نرمينا. العب. ورينا يا صاحبي. بايد اليمين. ايوه بايدك اليمين. قمر قمر. وريني؟ مقاسني دي في بقول لك ايه، النجم بتاعنا الطقم اللي يلبسه ما يتكررش. عم هيصه الكلام ده هيضايقني، انا مش راجل هاوي، انا راجل بروفيشنال. بس مش ملاحظ يا بخا ان البدله فضفاضه شويه؟ فضفاضه ايه؟ عارف البدله دي ماركه كريستين انديور. عارف مين اللي كان لابسها قبلك؟ ليوناردو دي كابريو في فيلم السفينه التايتانيك. لا هو بيقوى عندك هنا بخا ولا ايه؟ خلاص بقى يا نجم عشان. طب بقول لك ايه، هات الجزمه السوداء اللي هناك دي اجربها على البدله. حرام كده يا صاحبي، بعد ما بقيت نجم عايز تدوس عليا. انا بقول لك هات الجزمه اللي هناك دي اجربها على البدله يا صاحبي. جزمة ايه عصفور اللي انا هلبسها لك؟ انت هتذلني. لا انت كده يا صاحبي اللي بتذلني. لا انت اللي بتذلني وبتمسح بيها الارض عشان بقيت نجم عصفور خلاص هتدوس عليا. لا انت كده يا صاحبي اللي بتذلني. انا؟ مش عايز تقف جنبي في اول مشواري الفني. انا طول عمري واقف جنبك عصفور وانت عارف. صحيح، ضربت الودع ما لقيتش صاحب جدع. ما تقولش الجمله دي بتموتني. لا انا ضربت الودع ما لقيتش صاحب جدع. اسكت انا بتفرتك من جوه. ضربت الودع ما لقيتش صاحب جدع. هات الجزمه من هناك. جزمه يا صاحبي. لبسها لي. خد عصفور. يا عم ايه؟ تعالى اسمعك بقى الاغنيه اللي انت طلبتها، الواد بعتها لي لسه من اسكندريه. طب يلا. بعتها لك على النت؟ لا بعتها لي على السوبر جيت. وصلها لي مع السواق. ماشي. اسمع انا كاتبها، جايب لك الكلام وملحنه. على اقولها كده ولا لا قولها لحن بقى عشان نشوف هنغنيها منين. ابويا وامي مات وعمي القط فات والعزال ما ماتوا. يابا يا خرابه. يا عم هيثم دي تقلب اجدعها فرح ميتم يا عم هيثم، ولا ايه رايك يا بخ؟ فلتحات وتنيات دي هتدغدغ الدنيا. حلو يعني؟ بالصلاه على النبي. نسقط نقله ونطلع؟ ايه يعني نتكل على الله ولا ايه؟ لا ده لسه بقى، دي بقى هصور لك فيديو كليب بالجرافيكس. بالجرافيكس ازاي؟ انا اول مره في التاريخ هدخل الجرافيكس مصر. بس انا بسمع ان موضوع الجرافيكس ده مكلف يا عم هيثم. ما يتكلف، ما هو كده الكليب الجديد هيتكلف جامد، ما احنا خلاص علينا. بالمناسبه انا هعلي اجري. تعلي اجرك ليه بس يا عم هيثم؟ بقول لك ايه، الكليب اللي فات ضرب والبركه فيا بقى، ما انت عارف. بالمناسبه انت كمان لازم تعلي اجري. ما انت مش غرمان حاجه من جيب امك يا عم هيثم. وانا كمان برضه عايز. اوعى يا عصفور يا ابني، اوعى تبخل على فنك بالمال. الحقوا يا جدعان، في ناس كتير قوي هناك ماتت ازاي؟ والله نتاشا قلبت ريحه العاره خالص. تعال شوف في ايه.
بسم الله ما شاء الله، فنجانك مليان افراح وطبل ومزامير وفرافير وبلالين يا بنتي هو فنجان ولا عيد ميلاد؟ احلفي ان الحاجات اللي بتشوفيها دي بجد. انا عمري فنجاني خيب معاكي؟ بصراحه لا. ايه ده؟ بسم الله الرحمن الرحيم. ايه في ايه؟ ده في حاجه كده طايره كده زي ما تكون راجل ده، ولا ما تعرفيش ده ايه، ولا يقرب لك ايه؟ ده منعم اللي هيطير من ايدينا قبل ما نتهنى عليه. لا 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 لا، منعم جنبك في الكوشه اهو. لابد؟ لابد. طب شوفي الواد بيرم فين كده سايح في الفنجان، شوفيه هيعرقب لي الجوازه ولا ايه؟ لا بيرم اهو واقف وبيضحك. بيضحك؟ طب الحمد لله. بس ضحكه صفرة وفيها غل. ليه يا بيرم؟ ضيعت عمري عليك وما حرمتكش من حاجه، مطلعاك ولد شبعان. ليه يا بيرم؟ بصي بقى يا بطتي، الواد منعم اثبت حسن نيته وانه بيحبك وشريكي وما بيلعبش بيكي. الكره دلوقتي في ملعبك. ايوه في ملعبي ولازم اشوطها في الجون. والواد ده بقى بيرم اول ما يخش عليا هقول له ايه يا بيرم؟ ضيعت عمري عليك، كفايه كده، انا زهقت من خدماتكم، انا هتجوز ومش عايزاك تقول لي مبروك. ولو قلت لا قسما عظما يا ابن الجزمه، قسما عظما يا ابن يا ابن الايه؟ ابن حلال. مش قلتلك لابس اخضر؟ اخضر في اخضر. شايفه كام الكرات ده اللي جايبهوله؟ تعيشي وتجيبي يا حبيبتي. هستأذن انا بقى. لا خليكي قاعده معايا. مش هينفع. ليه؟ يا دوب اعمل لقمه لجوزي بقى قبل ما يجي. ما وصيكيش. ايه اللي جاب الست دي هنا؟ انت مش عارفه اني ما بحبهاش؟ ولا هي كمان. ولا ايه؟ بتحبك يا حبيبي. وايه اللي انت عاملاه في نفسك ده؟ ايه مالي في ايه؟ مش تحترمي سنك؟ وانا ايه اللي عملته غلط؟ اقعدي، عايز اتكلم معاكي في موضوع. ابن حلال، انا برضو في موضوع عايز اكلمك فيه. موضوع ايه؟ قول انت الاول. تقول ازاي دي؟ طيب شوفي يا فاطمه، بقى البني ادم مننا مهما كبر مسيره في الاخر للجواز. كأنك بتقرا اللي في دماغي. وفي النهايه مفيش حد بينفع حد ولا حد بيفضل لحد. بقك بيدلدق حكم يا ولا؟ بتوقع حكم من بقك كده؟ والفروق الصغيره اللي بين الراجل والست بتدوم مع الوقت. برافو عليك عين العقل. باب اوضه النوم اول ما بيتقفل مفيش بين الراجل والست اي فروق، بتدوب ايس كريم. بالظبط. وانت عارفه يا فاطمه في الزمن الاسود اللي احنا فيه ده، الواحد لو لقى عروسه كويسه يبوس ايده وش وظهر. قصدك عريس؟ عروسه. عريس. عروسه. عريس. عروسه يا فاطمه، عروسه معانا ابنودي بقى حمل تقيل قوي على كتافنا انا وانت، وجه الوقت ان احنا نخلص منه ونرميه في اي داهيه. ايه اللي جاب سيره ابنودي في كلامنا؟ ما انا جايب عروسه لابنودي بس هتعجبك قوي. ابنودي جاري تفقد المعادي والوضع هادئ وآمن. شكرا. حاسب يا مدحت. بقول لك يا مدحت، عايزين نعدي نجيب حاجات للبيت قبل ما نروح. نروح فين يا فندم؟ نروح البيت عندك. انا ناوي بكره الصبح افطركوا بيض بالبسطرمه، انت والمدام والاولاد هتدعوا لي. هو حضرتك مش ناوي تصالح مدام دينا بقى ولا ايه يا فندم؟ والله انا ناوي، بس انا عارف انها مش ناوي يعني. ربنا سهل. ايه ده؟ ايه اللمه دي؟ اقف يا مدحت، اقف. خير يا شباب، اللمه في ايه؟ حرامي يا باشا، اللي بيجري هناك ده حرامي، سرق الموبايل وطلع يجري. ما تقلقش. النظام الجديد يا مدحت. جديد يا فندم. ده موبايل هديه من وزاره الداخليه، امسك. ده شريحتين، كاميرا 5 ميجا بكسل، وكامل معاه كل الاكسسوار، ومعاه شاحن بيت وشاحن عربيه وكل حاجه، ومعاه جراب اسود. لو عايز جراب اي لون تاني ممكن حضرتك تبدله من اي اسم قريب منك. تصبحوا على خير. اطلع يا مدحت. النظام الجديد ده شكله واكل مع الناس قوي، الناس فعلا ابتدت تحب الحكومه. يا فندم بقى تحب الحكومه تكره الحكومه، المهم انت تصالح الحكومه. تصالح الحكومه ازاي يعني؟ يعني مدام دينا يا فندم. يا فندم انا ليا عندك طلب، ارجوك ما تكسفنيش فيه. خير يا مدحت؟ تسمح لي اتدخل ما بينك وبين مدام دينا؟ هتعمل ايه يعني؟ يعني اجيب المدام بتاعتي ونروح نقعد معاها ونقرب البعيد ونسهل الصعب كده، يعني نعمل حاجات مش هنخسر حاجه يمكن. والله يا مدحت هو انا في العادي ما بحبش اي حد يتدخل في تفاصيل حياتي الشخصيه. عارف، بس ما فيش مانع. ماشي. بس اهم حاجه تسمع كلامي بالحرف.
تسلم لي خالص، اللي اقول لك عليه تعمله. سيب لي نفسك كده، سيب لي نفسك. سيب لك نفسي؟ ايوه. انت بتخوفني منك ليه يا مدحت؟ ليه يا فندم بس؟ الله، ده الواد الحرامي اهو. خد يلا. بقول لك ايه، لا اطلع نشوف موضوع دينا ده. صح دينا. اطلع. حاضر. افتح يابا، حرام عليك، مش هتفضل حبيبتي هنا يابا. عليا ان انا ما انا فاتح، انا راجل تعبان عندي بابا وما استحملش. يا ساتر، ده انت ولا اللي واكل كلب. يابا مش للدرجات يابا، ما تزودهاش. انا مش بزودها، انا بالذات خبره في حكايه العفونه دي. انت عارفه ابوكي معروف في المنطقه بنتانته، فلما اقول لك انت ريحتك وحشه يعني الموضوع سيريوس. خلاص يابا افتح وانا هسيب لك البيت خالص. حبايب بره. بجد والله هتسيب البيت؟ يا نهار اسود يابا، انت بجد عايزني ابات بره؟ تبقى انت بره البيت بدل ما نموت احنا جوه البيت. وبقول لك ايه، اوعي تروحي تباتي عند الجيران، ده فيها قضيه وتسمم اسره والتلفزيون بقى والجرايد. انت شوفي لك اي خرابه او بلاعه باتي فيها. افتح يابا وانا ماشيه خالص. بجد والله هتمشي؟ هتعملي كده وحتى رحمه امك؟ ماشي انا شوفي، انا هفتح لك ها، بس ما تخرجيش فجأة كده عشان الهبو، يعني عدي 7 في سرك براحتك واخرجي. ماشي؟ شفت بقى قبل سلمى ان في كفاءات في البلد اكتر من الرجل العنابي. تسلم ايدك يا عصفور، ده انت رزعته حته قلم جاب سنانه كلها. لا شكر على واجب قبل سلمى، بس على السكه وعلى الدغري كده كنت عايز اعرف رايك في الغنوه الجديده بتاعتي. طب ما تقرا الجورنال وانت تعرف رايي. لا انا احب اعرف الراي من صاحب الراي، اذروايز الكلام يتغير. ماشي يا سيدي. بص بقى، والله يعني انا رايي في الغنوه انها قمه في الابتذال. بجد والله قبل سلمى، الحمد لله يا رب، انا مبسوط قوي انها عجبتك. بقول لك قمه في الابتذال. بصي انا معاكي ان الوصول لقمه الابتذال شيء صعب، لكن الاصعب منه هو الحفاظ على الابتذال ذات نفسه. الواحد بيجتهد وربنا سبحانه وتعالى هو اللي بيكرمه. اذا كان هو ده رايك ماشي. بقول لك ايه اخبار العنابي؟ مسحول والله قبل سلمى، دخول مدارس بقى وكده. ايه ده، هو متجوز؟ وعنده محمد وجاكلين ما شاء الله. مش مهم، حتى لو متجوز ان شاء الله اخون التاني. لا ما هو اصل العناب ده مش بتاع جواز، ده واد سكته شمال ومش بعيد يطلب منك العرفي. حتى لو ما طلبش العرفي برضه معاه. ده انت رخيصه قوي يا قبل سلمى. نعم. اقصد يعني ان هو رايه فيكي غير رايك فيه خالص. رايه فيا ايه يعني؟ رايه فيك انك فنانه ولازقه وغلسه وريحتك قذره، كوكتيل زباله يعني. هو ده رايه فيا؟ الهي يا رب عدم عم هيصه، هو ده رايه فيكي. بس على السكه وعلى الدغري كده، مش عايزه تعرفي راي العبد لله فيكي ايه؟ لا. رايي فيكي انك عامله زي حته الكيكه الطريه، عايزه تتعاصي في قلب الشوكولاته وتتاكلي اكل. يا سافل. يا نعم. طب ما تستنى ونجيب حقنا. الله. خسرت شبابك يا نتاشا. حسبي الله ونعم الوكيل فيك يا دكتور بركة. اوبا بام مارينا. الو. الو. ايوه يا دكتور. مين معايا؟ مين معاك ده ايه؟ انا نتاشا. نتاشا. مين نتاشا؟ مش واخد بالي. مش واخد بالك ده ايه؟ نتاشا بنت هيثم جعجاع اللي انت ضيعت مستقبلها، الله يخرب بيتك. نتاشا. ازيك يا نتاشا، عامله ايه؟ عامله ايه؟ عملي اسود ومزفت بطين على دماغي، الريحه اللي انت اديتهاني يا دكتور بكابورت وطفح في قلب الحاره، الناس مرميه يمين وشمال، ابويا يا دكتور طردني من البيت، مفيش حد راضي ان هو يقعدني عنده، ابوس رجلك يا دكتور الحقني حلها لي. لا ما تقلقيش، هي بتاخد وقتها وتروح لوحدها. شويه ده قد ايه يعني؟ يعني من 3 ل 4 سنين كده. يا زبدي 3 سنين ده ايه يا دكتور؟ بقول لك لو قعدت 3 ساعات الحاره اللي جنبينا تتخنق، ابوس رجلك شوف لي حل. مفيش حل بقى غير المزيل بتاعها. احب على ايدك يا دكتور، الحقني بيه.
تعالى وهاتهولي. لا اجيلك فين وانا فاضيلك؟ انا قاعد شغال على مشروع عندي ومش هنزل دلوقتي، لما اجي ننزل هبقى اكلمك. يلا باي باي يا ناتش. لا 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 استنى بس. طب انا هاجي اخده. اجيلك فين؟ انا في المعمل هنا، لو عايزه تاخدي المزيل تعالي خديه من المعمل. طب هو فين المعمل ده؟ في البيت عندي. في البيت؟ والله يا جماعه انا مش عارفه اقول لكم ايه على مجيكم ده. لا ما تقوليش حاجه يا فندم، انا جاي انا والمدام النهارده ومش متعتعين من هنا لو انتم متصالحين. ايوه يا استاذ مدحت بس ايه بقى؟ بس ايه يا مدحت؟ بس ايه يا مدحت؟ احنا مش هنصغر نفسنا اكتر من كده يا مدحت. انت عارف ان انا ما رضيتش اقعد القعده دي غير لما انت بوست جزمتي. يا فندم اهدى شويه. مدام دينا انت ما تعرفيش غلاوتك عنده شكلها ايه؟ اساليني انا يا مدحت؟ ايوه يا فندم انت. انا؟ ايوه انت يا فندم. انت ناسي واحنا جايين في العربيه بتقول لي ايه؟ مدام دينا وحشتني، نازانيزو وحشني، البيت وحشني، دور بقى اشتغل. ايوه اشتغل. انا قلت، بس انا قلت نظام وحشني. ودينا قلت دينا وحشتني جدا يعني. ده انت هتاخد حته دين على لما نخلص يا مدحت. مش مشكله بس اروح من غيرك. على فكره يا استاذ مدحت البيت اهدى كتير وهو مش موجود فيه، ونظام حالته النفسيه تجنن، وانا عن نفسي مش ناقصني حاجه. والله ولا انا كمان ناقصني اي حاجه يعني. لو على الطبيخ انا بطبخ كويس جدا، ومدحت واسرته عاجبهم طبيخي جدا. ولو على الغسيل بيتهيألي ان الغساله الفول اوتوماتيك اضعفت جدا من موقف الست في البيت. سوري يا مدام مدحت. طبيخ ده على اساس ان حضرتك بتكلم واحده مش عارفها. يلا يا مدحت. ايه ده يلا يا مدحت، انت مش سامع بتتكلم ازاي يا مدحت؟ يلا يا فندم سامع، وحتى لو سامع هعمل مش سامع. خلينا نخلص من القعده اللي احنا فيها دي. ابوس ايدك. معلش يا مدام دينا علشان خاطري، انا اول مره اتدخل، ما تكسفنيش. والله انا مش عارفه اقول لكم ايه، بس لو عايز يقعد يقعد. لا ابوس ايدك. اللي مش عارفه تقولي لنا ايه؟ لو مش عشان خاطرنا احنا، عشان خاطر العيال اللي في البيت اللي مش عارفين يعيشوا من تاثير بايه؟ اخص عليك يا مدحت. وانا اللي فاكر ان انا ضيف خفيف عندك في البيت. سكه دي سكه عشان لو سكه كمل. ده بقاله 3 ساعات بيلف بينا علشان يجيب لك هديه. ما تصدقهاش على فكره، هي اللي جايباها. بيهزر. يلا يا تيسير بايه دي المدام الهديه عشان تبقى مبسوطه. يلا. انا اصلا ما قلتلوش يعني امشي من البيت. ايوه بس انت قلتي ان انت هتمشي انت ونظام، وانا ما يرضينيش يعني ان مراتي تاخد ابني ويطلعوا بره بيتهم. قمه الشهامه. معاكي راجل قمه الشهامه. خلاص لو عايز يقعد يقعد. قمه الوفاء. معاك ست قمه الوفاء. ايوه يا مدحت، ما معاها راجل قمه الشهامه يا مدحت. شفت يا استاذ مدحت بيعلي صوته ازاي؟ طب والله ما انا متكلمه الا لما يقوم. لا ابوس ايدك. يعني ايه غير ما هو يا فندم؟ اهدى ابوس ايدك. احنا كنا ماشيين زي الفل والخطه كانت ماشيه زي الحلاوه. تيسير بيه اتفضل انت بره. انت جننت يالا؟ انت ناسي ان انت في بيتي ولا ايه يا حيوان؟ ايوه ما انا عارف دي سكه عشان نلم الموضوع. ابوس ايدك كنا ماشيين زي الفل علشان نخلص الموضوع زي ما انا عايز. اطلع استناني بره وانا هجيبها لك مقشره لغايه عندك. اطلع بره. ماشي يا مدحت، بس وحياة امك يا مدحت يوم التلات ده مش هيعدي عليك زي اي يوم تلات عدى عليك في حياتك. بس روح واحده. شفت خلاص مشي. انت تأمري واحنا ننفذ. خلاص عشان خاطرك انت بس يا استاذ مدحت انا هنهي الموضوع، بس ليا 3 شروط. انت يا بنت ريحتك سنان كده ليه؟ الدكتور بيرا هو اللي اداني عصام خلى ريحتي عامله كده، ولما جيت اكلمه عشان اقول له يشوف بقى يصرفني مش قادره اقول لك قال لي ايه يا عصفور؟ قال لك ايه يا بنت بدل ما اسيبك تحت؟ قال لي اروح له البيت عشان المعمل هناك هو اللي هيديني المزيل. يا شيخه خضتيني. انت ما تروحي له وتريحينا من ريحه الرنجه اللي انت فيها دي يا بنت. يا نسيبتي يا عصفور، يعني انت عادي كده لو رحت له البيت؟ انا مش عارف انت قلقانه من ايه، ده حتى بيته فخم ياما وعنده حته قرد يا بنت يا نتاشا زي العسل. نهارك اسود ومنيل بنيله، ده ابويا لو عرف كان ذبحك وذبحني وذبحه في ساعه واحده. خلاص لو المشكله في ابوكي روحي وانا مش هجيب له سيره. تصدق بقى انك راجل ناطق. عايزه ايه يا بنت؟ وحياه امي عايزه ايه وقطاط النكد يا بنت الرنجه بريحتك دي؟ يتكسر عليك. بقى هوصلها له ازاي؟ موضوع انت عارفه تأثير دماغه متركبه غلط. ربنا يسهل. طمني. سهله. لخصت لك الموضوع
في 3 شروط. 3 شروط ايه يا مدحت؟ اهدى بس اهدى. اولا اي حاجه تخص النظام بيه انت مالكش دعوه بيها، هو مسؤوليه المدام. خلي المدام تلبسه. اللي بعده. يلا. ثانيا مش عارف اقولها له ازاي، يعني حضرتك والمدام يعني كل واحد في اوضه، مش هتتقابلوا خالص. لا دي مش فارقه يا مدحت، يعني من غير ما ادخلك في تفاصيل. كمل. من غير تفاصيل واضحه. ثالثا بقى ودي الاهم، عاوزك هادي من غير عصبيه. المدام شايفه انك لازم تبقى رياضي شويه وتخس. نعم. العب رياضه واخس؟ دي اتجننت دي ولا ايه يا مدحت؟ طب ايه رايك يا مدحت ان انا لا هلعب رياضه ولا هخس وهرجع لها، وهتشوف بقى تيسير فهمي لما يعند. أعزائي المشاهدين، أعزائي المشاهدات، ولادي من سن 6 سنين حتى 20، أهلا وسهلا ومرحبا بكم في حلقة جديدة من برنامجكم المفضل الفيل عالدار فيل. أنا جاي لكم النهاردة ومش محضر أي حاجة. أنا عايز أتكلم معاكم كده من غير تحضير، من القلب للقلب، واللي بيطلع من القلب بيسكن القلب، واللي بيطلع من اللسان ما بيعديش الودان. عشان كده انا رفضت واصريت على الرفض اني اخد اي ورقه من فريق الاعداد. ولو مش مصدقيني اسالوا سلمى. حصل ولا لا يا سلمى؟ حصل يا بيه. لا تعالي يا سلمى، تعالي قربي وقولي هنا لحد يطلع يقول لنا مركبين صوت ولا عاملين فوتوشوب ولا بتاع. قربي وقولي. على فكره سلمى من النهارده هتبقى المتحدثه الرسميه باسم حزب الصراحه راحه بدل بهجت. الواد بهجت غلبان وانا ناوي ارجعه ان شاء الله اول ما يخف. سلمى قولي للساده المشاهدين ايه اللي حصل بينا دلوقتي وانا جاي. انا قلت لك ايه وانت قلت لي ايه؟ قولي يا سلمى قولي. بصراحه السيد صريح ما رضاش ياخد منا كفريق اعداد اي حاجه من اللي احنا محضرينها. وفي حاجة تانية برضو أنا عايزة أقولها. حاجة تانية إيه؟ هو برضو يعني هو هيزعل مني شوية، بس هو وإحنا جايين النهاردة السيد صريح برضو لقى شحات واداله 50 جنيه. ليه؟ ليه يا سلمى؟ ليه يا بنتي؟ استغفر الله العظيم يا رب. ليه تضيع الثواب اللي أنا عملته؟ الناس يقولوا علينا إيه دلوقتي؟ منك لله، حرقت دمي يا شيخة. روح اعملي لي كوباية شاي. أنا؟ أيوه أنت بتاع البوفيه. أي حد مفيهاش حاجة يعني. إحنا أسرة واحدة ولازم نخدم بعض عادي، والسادة المشاهدين عارفين كويس إن إحنا أسرة واحدة وهم ضيوفنا. أقسم بالله لو حد من السادة المشاهدين طلب مني كوباية شاي لا أروح أعملها له بنفسي وأوديها له لغاية البيت. أقسم بالله. الله، احنا كلنا أسرة واحدة. السادة المشاهدين عارفين ان احنا بنتكلم بحيادية وانسيابية وتلقائية. يلا روحوا ريحوا شوية بس ما تتأخروش عليا. ارجعوا بسرعة عشان تلحقوني. فاصل شاي ونواصل. مطرب وملك الأغنية، ظابط مثبت حرامية. مطرب وملك الأغنية، ظابط مثبت حرامية. مخترع 100%، ما فيهمش واحد مش فنان. ضحكتونا ولمونا، 3 مواهب مدفونة. بس اما تيجي الجنونة يبقى اللهم اخزيك يا اسطى. الراجل العنب عالسولة عامل عمايل مش معقولة. الراجل العنب عالسولة عامل عمايل مش معقولة. تعشقوا قوي من الحلقة الأولى